عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 881. ومن هذه الحلقة وما بعدها سنعيش في موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وأنا أعتقد أن هذا موضوع ملح وهام، لأنه باسم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وحديث من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، إلا ما أعرفش إيه. يجمح التيار الديني الوهابي إلى قلب نظام الحكم، وإلى ما يسمونه بتغيير المنكر. المنكر هو الحكم الموجود، ويريدون أن يقيموا دولة دينية وهابية هي أشد عداوة لله جل وعلا ولدينه الإسلام العظيم من أي نظام سياسي آخر، حتى لو كان نظاما مستبدا. الطريف أو المؤسف أو المضحك أو المبكي أن حكاية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بالطريقة الوهابية أو الحنبلية السنية الوهابية المتشددة تناقض ما كان عليه يعني المجتمع المصري في القرون الوسطى، بالإضافة إلى أنها طبعا تناقض ما جاء في القرآن الكريم في موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قلنا أن التصوف السني هو الذي سيطر على مصر من الدولة الأيوبية، ثم الدولة المملوكية، ثم الدولة العثمانية. في كل هذا حتى لغاية عهد عبد الناصر، يعني قبل أن تأتي يعني معالم الفكر أو الدين الوهابي من أيام السادات وحتى الآن، كانت مصر تدين بالتصوف السني. والتصوف بالذات له في عقيدته عدم الاعتراض. يقول لك من اعترض فقد انطرد، وبالتالي بقى ضد بقى الفكر الحنبلي أو الدين الحنبلي في حكاية إلزام الناس بما يعتقدونه معروفا وبما يعتقدونه منكرا. يعني المعروف بتاعهم والمنكر بتاعهم يقومون بإلزام الناس به، وهو معروف ومنكر مخالف لدين الإسلام. لكن أهم شيء أن يعني التصوف السني كان موافقا للثقافة المصرية المعتادة منذ آلاف السنين. فهو المصريون يعني في أغلب الأحيان هم سلبيون، ويعني يتغنون بالصبر وبالمسالمة وعدم الحركة. يعني كما قال عنهم عمرو بن العاص: مصر مطية راكب. فبالتالي بقى كل واحد منهم في حاله وفي حريته. فبالتالي حكاية التصوف السني وحكاية عدم الاعتراض تتمشى مع الثقافة المصرية الأصيلة اللي من أيام الأستاذ مينا نارمر لغاية أيام عبد الناصر. يعني في عصر كل هذه الفراعنة المصريون يرتكنون إلى الصبر والمسالمة والخنوع وعدم تغيير المنكر وعدم كل واحد في حاله. وده كان مبعث دهشة للرحالة الذين جاءوا إلى مصر في العصر المملوكي. فكل واحد منهم طبعا جاي من بيئة خاصة. الرحالة المغاربة جايين من بيئة جبلية صحراوية متعصبة، فكانوا يفاجئون بالمصريين. وكما يقول ابن خلدون في يعني كما قال هذا ابن خلدون إلى تلميذه المقريزي، قال لك يعني كان بيتعجب لك: الماجن مشغول بمجونه والعابد مشغول بعبادته، لا ينكر هذا على ذاك. يعني الراجل اللي هو ماجن ماشي بقى مع النساء ومع الصبيان إلى آخره، ماشي سارح براحته، والراجل العابد ماشي سارح براحته، والعابد ما يقولش أنت بتعمل إيه، ولا كل واحد في حاله. والرحالة من أول يعني ابن بطوطة إلى ابن ظهير إلى ابن فلان اللي هم جاءوا إلى مصر برضو، يعني رفعوا حاجب الدهشة من إن المصريين يعني عايشين براحتهم، لا ينكر أحد على أحد إلى آخره، ويمارسون الانحلال الخلقي بمزاج. ومش حد بيقول عملية ومش عملية، إلا طبعا يعني إذا كان بقى في أوقات النيل يعني يتأخر أو ينقص
او يزيد ويفيض وتحصل مجاعات واوبئه، فيجي السلطان يقول لك ده بسبب ايه؟ بسبب فجور النساء، ويعملوا شويه حركات وقبض على شويه نساء ومنع وسكب الخمر وحرق الحشيش وبتاع. ومن بعد شويه الامور ترجع ريما الى عادتها القديمه زي ما المثل المصري بيقول. آه، ده كان يعني احنا فصلنا الكلام ده كله في كتب لنا ظهرت. لكن تغير هذا منذ أن هبت رياح الصحراء الوهابية على مصر من أيام السادات. وابتدى بقى السادات لكي يحارب الماركسيين الشيوعيين والناصريين، ابتدى يعمل اتفاق مع السعودية وطبعا مع أمريكا في الوقت ده، اللي هو محاربة الشيوعية عالميا ومحاربة الشيوعية في مصر بالذات. فالاتفاق مع السادات ومع آه، يعني ورئيس المخابرات للملك فيصل والشيخ عبد الحليم محمود وكده وأجهزة الدولة في أن تنشر الوهابية في مصر، وأن تعيد إلى مصر الوجه الديني في نظرهم، لكي يقضوا على أذناب عبد الناصر وإلى آخره، بعد طبعا ما عمل السادات ثورة التصحيح أو ثورة التصليح. كمال أدهم اللي هو رئيس المخابرات السعودية وصهر الملك فيصل كان هو الذي يقدم الدعم المادي. وبعدين بقى الشيخ الشعراوي هو الذي تصدى للدعوة الجماهيرية، والشيخ عبد الحليم محمود هو الذي كتب بقى ضد الشيوعية، وابتدت بقى تجهيز مصر أو تربية مصر لكي تكون وهابية. وبعدين جه عمك الشيخ مبارك وسرح في الموضوع إلى النهاية، لغاية لما في نهاية الأمر طبعا هو جماعة الإخوان اللي هم مد لهم السادات يد العوني هم الذين قتلوه. وبعد ذلك الإخوان أصبحت لهم سلطة وقوة، وابتدى بقى جماعات منهم تحترف الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر طبقا لحديث من رأى منكم منكرا فليغيره. وهذا الحديث يعطي للناس العاديين سلطة تغيير المنكر إلى آخره بدون حتى رأي الحاكم. وعلى فكرة الحديث ده هو الذي دمر العراق في العصر العباسي الثاني، ولنا كتاب اسمه الحنبلية أم الوهابية وتدمير العراق في العصر العباسي الثاني. يعني تعرضنا فيه بالتفصيل لموضوع سيطرة الحنابلة على العراق، وكيف أدى هذه السيطرة إلى تدمير العراق في خلال عدة قرون في العصر العباسي الثاني، من أيام المتوكل إلى أن سقطت الخلافة العباسية في بغداد بقدوم المغول. بعد ذلك طبعا أعيدت بقى يعني جاء الدولة السعودية الأولى معتنقة فكر محمد بن عبد الوهاب الذي يستعيد فكر الحنابلة تحت اسم الوهابية. والدولة السعودية سقطت على يد مصر 1818، ثم أعيد تأسيسها، ثم سقطت، ثم عاد عبد العزيز آل سعود إقامتها بالتدريج من سنة 1901 إلى أن أعطاها اسمه سنة 1932 الدولة السعودية. وعبد العزيز آل سعود لكي يعني يضمن أن تستمر دولته فلا بد أن يعني ينشر الوهابية في العمق المصري، لأن مصر هي الأقرب إلى يعني دولته الجديدة، وخاصة أن مصر التي كانت تسيطر رسميا على الحجاز الذي يعني احتله عبد العزيز آل سعود سنة 1924. فخوفا من يعني أن تسقط الدولة السعودية الثالثة الراهنة، فلا بد أن تكون مصر في جانب عبد العزيز آل سعود ودولته الحديثة، أيضا دولته يعني الوليدة. فمن هنا كان لابد أن ينشر الوهابية في مصر، فعن طريق حافظ وهبة اللي هو مستشاره المصري، وعن طريق رشيد رضا اللي هو العميل بتاعه في مصر، تم طبعا إنشاء منظمات أو جمعيات سلفية تحمله اسم السنة زي أنصار السنة. وقبل ذلك حولوا الجمعية الشرعية لأكبر جمعية دينية في مصر، حولوها من التصوف إلى الوهابية، وعملوا ما يعرف ب
يعني جماعة الشبان المسلمين، وبعدين وجدوا شابا طموحا من الشبان المسلمين اسمه حسن البنا، فأقاموا له دعوة الإخوان المسلمين، وهي دعوة أو يعني حركية. واستطاع الأستاذ حسن البنا من 1928 اللي هو تاريخ إنشاء حركة الإخوان المسلمين إلى مقتل سنة 1948 استطاع أن ينشئ في مصر 50,000 شعبة للإخوان، واستطاع أن ينشئ في مصر في خارج مصر التنظيم الدولي للإخوان، واستطاع أن ينشئ جيشا تنظيما إرهابيا اللي هو الجيش السري الذي كان يقوم بالاغتيالات. وأصعب من هذا أنه استطاع أن يحدث ثورة الميثاق في اليمن، ويقتل إمام من اليمن. والأخطر من ده كله أنه استطاع أن يتسلل الجيش إلى ما يعرف بالضباط الأحرار. وكان الإخوان المسلمين بعد حسن البنا هم الظهير الشعبي لحركة الانقلاب العسكري سنة 52، وبعدين اختلفوا مع عبد الناصر فعصف بهم عبد الناصر. لكن بعد عبد الناصر اعتنق أيديولوجية مخالفة للوهابية، وهي أيديولوجية الناصرية وأيديولوجية القومية العربية. وبين سقطت القومية العربية وسقط عبد الناصر وجاء السادات، فبدأت الوهابية تنتشر في مصر، وأصبح الإخوان هم يعني المناقض للدولة العسكرية تصارعان. والإخوان بثقافتهم يعني هم الذين نشروا الوهابية سواء في مصر أو في خارج مصر. الموضوع خطير جدا، موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لذلك يعني نتفرغ معه في عدة حلقات، يعني في حدود 20 أو 22 حلقة. وندعو الله جل وعلا أن يوفقنا إلى ما فيه الصواب، وأن ينقذ مصر وغير مصر من الكهنوت الوهابي. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير، وعليكم السلام.